غادي نتطرقوا فيه يعني الشرح ديال فيتشر نت او موقع التواصل الاجتماعي فيتشر نت. دونك كما كتعرفوا حنا ديجا خدامين في هذا الموقع هذا ديال فيتشر اد برو اللي تابع لا سوسيتي فيتشر نت، يعني نظرا للسهوله ديالو. دونك باش نذكر بالنسبه لفيتشر اد برو، يعني هو موقع ديال لا بوبليسيتي، يعني ديال الاشهار، اللي تيمكننا يعني نستثمروا فيه يعني بجوج باقات. كاين الباقه ديال 10 دولار، دونك هادي كتعطيك 160 في، يعني 160 شوفوا البرودوي ديالك، 160 واحد في لا بلاتفورم غادي يشوف البرودوي ديالك اون بليس، يعني كترجع لك ب 12 دولار في المده ديال 144 يوم. وكاينه لاباك ديال 50 دولار اللي كتعطيك 800 في، يعني 800 واحد غادي يشوف لك البرودوي ديالك اولا السيرفيس اولا داكشي اللي بغيتي تشهر يعني في لا بلاتفورم. اون بليس دو سا، يعني هاد 50 دولار غادي ترجع لك ب 60 دولار في المده ديال 120 يوم، يعني في المده ديال 4 شهور تقريبا. دونك ديك ال 100 يوم الاولى كترد فيها الكابيتال ديالك، وال 20 يوم الثانيه هذيك دونك هذيك يعني كترجع لك بالارباح. دونك 20 يوم التاليه هذيك ارباح. دونك كيما سبق الاشاره ليه في الفيديوهات الاخرين، دونك بالنسبه لفيتشر نت كاين يعني ديجا ثلاثه ديال لي سيت اللي كيمكن نربحوا منهم. دونك كاين فيتشر نت موقع التواصل الاجتماعي، هذا فيه واحد لا ماتريس هي اللي نتطرقوا لهذا النهار هذا. فيتشر اد برو هو اللي تكلمنا عليه دابا، وكاين فيتشر نيتورك ديال تعديل العمله الرقميه اللي تابعه لا سوسيتي. دونك في الاول حنا اختارينا فيتشر اد برو كما قلنا نظرا للسهوله ديالو. بالنسبه للفيتشر نت وفيتشر نيتورك، دونك هادو ما بغيناش نخدموا عليهم. بالنسبه للفيتشر نت يعني دونك ديك الوقيته يعني كان من الضروري ان لا ماتريس خصها تعمر في ساعه، ما كانش ريزو كبير، دونك يعني لا ماتريس كانت غادي تعطل شي شويه. بالنسبه للفيتشر نيتورك يعني عندنا تجربه في العمله الرقميه. العمله الرقميه صعيبه شي شويه، دونك الا ربح، الا طلعت العمله كتربح، نزلات كتخسر. حنا داك الاحتمال ديال الخساره يعني ما عندنا ما نديرو به. دونك يعني هذا فضلنا نخدموا على فيتشر اد برو. كاين الموقع الرابع اللي يمكننا نربحوا منه هو لابليكاسيون بانرز اب. دونك بالنسبه للبانرز اب، بالنسبه للبانرز اب هذه واحد لابليكاسيون غراتويت اللي كيمكننا نربحوا منها، يعني من خلال المشاهده ديال الاعلانات. وحتى هي فيها يعني سيستم ديال باريناج، يعني دخلتي معاك الناس الارباح ديالك كتكون كبيره. دونك هادي راه ديجا هضرنا عليها، يعني حتى هي ابليكاسيون صحيحه تبع لا سوسيتي. دونك راه حنا خدامين عليها حتى هي. نعاود نرجع نعطي واحد النبذه على الشركه ديال فيتشر نت. كما قلنا الشركه ديال فيتشر نت هي بدات في 2012 وخدامه في بزاف ديال لي دومين، في بزاف ديال المجالات. المجالات ديالها ما عارفينش حنا كاملين نظرا للكثره ديالها. دونك يعني كما قلنا كاين ثلاثه ديال لي بلاتفورم يمكن نربحوا منهم. و كاين كذلك لابليكاسيون اللي يمكن نربحوا منها غراتوي. بالنسبه لمجال الاشتغال ديال لا سوسيتي كاين الاشهار، العمله الرقميه، الكومونيكاسيون سوسيال، كذلك الكوميرس الكترونيك يعني التجاره الالكترونيه، الدروب شيبين بالنسبه للناس اللي كيديروا الدروب شيبين، يعني كيمكن لهم يبيعوا المنتوجات ديالهم معنا في لا بلاتفورم. دونك فوالا يعني شركه كبيره، يعني دابا تقريبا طالعه في 7 سنين وهي خدامه بلا مشاكل. بالنسبه لي روتري، يعني لي روتري كيدوزو في يعني في واحد الظرف اللي هو وجيز. دونك دابا غادي نحاولوا نشرحوا يعني لا ماتريس ديال موقع التواصل الاجتماعي فيتشر اد برو. دونك بالنسبه لهاد لا ماتريس هادي بلوتو فيتشر نت، دونك بالنسبه لهاد لا ماتريس هادي يعني يعني كاين بزاف ديال الباقات اللي كيمكننا نشريو، وكل باقه يعني كتعطيك واحد يعني دي برودوي اللي يمكن تشريهم من لا سوسيتي. دونك كاين الباقه ديال 10 دولار، كاين الباقه ديال 25 دولار، ديال 35. دونك هادو غادي نشوفهم في واحد لا فوتو هنا، دونك باش يكونوا واضحين مزيان. دونك ندخلوا هنا في فيتشر نت. دونك لي باك كيما قلنا هما هادو. كاين الباقه ديال 10 دولار، هادي كتعطيك 1000 ميديا بوينت. دونك هاد لي ميديا بوينت، هاد النقط هادو النقط ديال التواصل الاجتماعي، تيعطيوك لاكسي باش تشري دي برودوي ديال لا سوسيتي، يعني سيرتو في المجال ديال لا بوبليسيتي
وكذلك يعني مجالات اخرين. دونك هاد لي ميديا بوينت هادو راه كتستعملوهم هنا، يعني كتستعملوهم في الاشهار، يعني في الموقع ديال التواصل الاجتماعي كيمكن لك تستعملوهم في الاشهار، كيمكن لك تستعملوهم في يعني باش تصوب لي سيت ديالك، باش دير لا بيبليسيتي لي سيت ديالك الى اخره، ومختلف المنتوجات ديال يعني ولي سيرفيس ديال فيتور نت. دونك هنا كما قلنا هاد لاباك ديال 10 دولار كتعطيك 1000 ميديا بوينت. دونك تبعوا معايا باش تحاولوا تفهموا السيستيم مزيان. دونك كما قلنا اللي كيمكن لك تشري بهم لي برودوي ديال لا سوسيتي، حيت هادي راه يعني انا راه كتشري غير باش تعرف راسك اش كدير، فهمتي؟ يعني حيت حنا راه كنقولوا انفستيسمون غير باش نبسطوا، اما هي راه ماشي انفستيسمون، انا راه كتشري دي برودوي ديال ديال لا سوسيتي. هنا في لي كوري في لي تيرمي لي كونديسيون راه كيعطيوك التعريف ديال مختلف التعاملات ديالك. دونك هنا كما قلنا كتشري برودكت باكيج، يعني كيعطيوك دي برودوي. فوالا كاين الماتريس ديال 25 دولار او لا باك ديال 25 دولار كتعطيك 2500 ميديا بوينت. دونك هادي وكذلك يعني حتى هاد لي ميديا بوينت كما قلنا كتشري بهم دوك لي برودوي. وعندها امتيازات اخرين، كاين لاباك ديال 50 دولار، وكاين لاباك ديال دونك لاباك ديال 100 دولار، ديال 500 دولار، وديال 1000 دولار. هذه الرويال برودكت باك، دونك هذه كتسمى لاباك رويال. حنا اللي دايرين غادي نشريو باك اكسكلوزيف هذه ديال 100 دولار. هو في الاول كنا دايرين غير هذه ديال 10، دونك كما قلنا حيت ما كانش الريزو موجود دونك كنا دايرين غير هذه. دونك انا بالنسبه لي باك اللي شريتو راه كتلقاهم ماركي هنا بالخضر، يعني كيمكن لك تدخل الباك اوفيس ديالك يعني وكتشوف المسائل اللي عندك. بحال دابا حنا عندنا ديال 10 دولار، دونك راه ديجا يعني ما خدامينش عليها، ولكن عاد دابا عاد غادي نخدمو عليها. دونك فوالا يعني كتشري البرودوي ديالك اولا لاباك ديالك، والناس اللي كيشريو معاك في الريزو يعني كيديبورداو تحتك، وكيمكن يديبورداو ناس من الفوق يعني من لي زابلاين ديالك، يعني الناس اللي فوقك وكيتبلاصاو دونك تحتك. هنا نرجعو لي باك بليتو فينالمون هي هنا. دونك هادي شريناها حتى تماركات بالخضر ديال 50 دولار شريناها. دونك يعني دزنا ديريكت لاباك الرابعه. دونك علاش لاباك الرابعه؟ لان كما قلنا فيها مجموعه ديال الامتيازات غادي يمكننا نشوفوها. دونك باش نعرفوا هنا السيستيم باش خدامه لا سوسيتي فيتوانات، غادي نشوفوا هاد البي دي اف اللي هو كتعتبر واحد الوثيقه رسميه ديال الشركه. باردون. دونك البيزنس موديل هو هذا اللي هنا. دونك انا تيقول لك بان لا سوسيتي كتعطيك يعني الحق باش تشري دي باك او دي برودوي. كذلك يعني كيمكن لك تستافد من المختلف لي بلاتفورم ديال لا سوسيتي، حيت عندها بزاف ديال لي سيت، وكيمكن تربح يعني ارباح من خلال النشاط ديالك في الشركه. يعني سواء درتي شريتي باك سواء ما شريتيش، يعني حتى الناس اللي يعني اللي ما داروش انفستيسمون في لا سوسيتي او اللي ما شراوش لي باك، يعني تيمكن لهم حتى هما يستافدوا من خلال النشاط ديالهم في مواقع التواصل الاجتماعي. نرجع واحد النقطة عاوتاني وغادي نعاود نرجع لهنا باش نفهمكم مزيان. بالنسبة لهذا الموقع التواصل الاجتماعي هو راه بحالو بحال الفيسبوك، بحالو بحال الفيسبوك، يعني كيمكن تبيبلي فيه، كيمكن تنشر فيه، كيمكن لك دير هنا لي جيم، كيمكن لك تكومونتي، كيمكن لك تبارطاجي، ولا سوسيتي كتعطيك مكافآت على هذا النشاط ديالك في هذا الموقع هذا. يعني تيكافئوك بدوك لي ميديا بوينتس على حساب الباقات اللي شريتي. بيان سور قد ما كانت الباقه كبيره قد ما كيكونوا دوك المكافآت كبار، وبالتالي يعني كتجمع نقاط كبيره. دونك هادو لي القواعد ديال العمل في الشركه. قالك هنا feature net offer pockets of products and purchasing to give your possibility to perceive company earners. دونك هنا كيمكن لك تساهم انت في الارباح الشركه. هنا تيقول لك ماشي بالضروري انك تدخل معاك الناس او لا تشري برودوي. ايفري بيزنس. المهم قالك هنا بان يعني داك الريسك راه ديما تيبقى حاضر، يعني الخطوره ديما حاضره. بيان سور لا سوسيتي ما كتضمن لك حتى شي حاجه، واخا كيبان عندهم السيستيم واقف زعما صراحه، يعني السوسيتي خدامه هادي 60 ولا 70 عندهم داكشي واضح. دونك هنا تيمكن لك تبني
البيزنس ديالك، يعني السيت ديالك ولا دوك لي برودوي اللي كتبيع، يعني كيمكن لك دير لهم لا بروموسيون وتبيع مع راسك، يعني بفضل هاد الميزات اللي كتعطيهم لا سوسيتي. دونك بالنسبه للماركتين بلان او يعني النظام الربحي ديال الشركه، كاين 7 ديال الانواع ديال الارباح. كاين السوشيال ميديا بونيس، هادو ديال الارباح، دوك النقط اللي كتجنيها من مواقع التواصل الاجتماعي من خلال النشاط ديالك، يعني من خلال دوك لي جيم ولي بارطاج. كاين السيلز بونيس، يعني داكشي اللي كتبيع سميتو من لي برودوي ديال لا سوسيتي، راه كتاخد عليه دي كوميسيون. بحال دابا دخلتي شي واحد مثلا مشى دار اشهار في الشركه، دونك يعني شرا اشهار كتاخد عليه كوميسيون. باردون. دونك هنا الادفيرتايزين سالز بونيس، يعني حتى دوك الناس فوالا، يعني نفس المسائل تقريبا، يعني الاشهار حتى هما كتربح اليوم. كاين الفريند بونيس، يعني كتربح الناس اللي على الناس اللي كيشريو دوك لي برودوي من لا سوسيتي. دونك هنا كاين ماتريس ديال يعني 3 في 10، يعني في العمق ديال 10. دونك كتسمى الماتريس ديال 3 فوا 10. غادي نشرحوها تما يعني بوضوح. وكاين الماتشين بونيس، يعني كتاخد على الناس اللي دخلتي ديريكت، راه كتاخد عليهم ارباح على الارباح اللي كيربحوا هما. دونك غادي نرجعوا لها حتى هي. كاين لي ضرب بونيس غادي نشرحوها حتى هي. وكاين البرايزز، يعني دوك الجوائز ديال الشركه. دونك راه كنحاول نبسط لكم الامور يعني باش تفهموا الطريقه ديال العمل. دونك هنا السوشيال ميديا بونيس، يعني النشاط ديالك في مواقع التواصل الاجتماعي، يعني كتربح عليه دي بوين، يعني نقاط. سيلز بونيس، دونك هنا دوك لي برودوي اللي يعني دخلتي شي واحد وشرا دي برودوي من لا سوسيتي، راه كاين بزاف ديال لي برودوي. كاين لاندين بيج سيستيم، دونك انا كتصاوب دي سيت. هنا الفيديو مايلز، هنا لي بلوغ، هنا الفيتشر كولد، فيتشر نت كولد، يعني داك المساعد ديال التخزين. هنا المومنتوم سيستيم. دونك هنا كتربح تقريبا يعني 30% على اي واحد شرا لي برودوي من لا سوسيتي. وكذلك يعني كاينه ماتريس هنا، يعني كتمتد على 10 ديال المستويات، حتى هي فيها ماتريس ديال بلاتي تشوف هنا. دونك يعني كاين على عمق ديال 10 ديال المستويات، المستوى الاول 5% حتى المستوى الخامس، ومن 6 حتى ل 10 3%. دونك هذا الشيء انا يعني ما يعني ماشي مهم بالدرجه الاولى، كنتي في الدرجه الثانيه من ناحيه الاهميه. لكن راه كاين الناس اللي كيخدموا على هادشي، يعني راه كاين الناس اللي كيخدموا لي برودوي، تيخدموا لي سيرفيس. دونك هنا كذلك يعني الادفيرتايزين سيلز بونيس كتاخد عليهم 20%. بالنسبه للناس اللي كيديروا الاشهار في لا سوسيتي، يعني كتعطيك لا سوسيتي 20%. دونك هنا هذا الشيء اللي كيهمنا، يعني بيكام ا بريميوم ممبر برودكت باك، يعني غادي بالنسبه للناس اللي كيشريو دوك لي باك علاش هضرنا في لا سوسيتي كيتسماو دي بريميوم ممبر. دونك هنا بريميوم ممبرشيب، دونك يعني بالنسبه للناس اللي شراو دوك لي باك. دونك كيما قلنا كاين الباك ديال 10 دولار اللي كتسمى ممبر. كاين الباك بازيك كتساوي 35 دولار، لان باش دوز لاباك ديال 25 دولار ضروري خصك تشري الباك ديال 10 دولار، يعني ميمكنش دوز لاباك ديال 25 دولار ديريكت. دونك نرجعو لدوك لي باك هنا باش نفهمكم مزيان. دونك هنا يعني بغيتي تبدا بالباك ديال 10 دولار، دونك كتشري الباك ديال 10 دولار. بغيتي تشري لاباك ديال 50 دولار، راه اوبليجي يعني ما تشريهاش ديريكت، خصك اوبليجي دوز ديال 10 دولار وديال 25 دولار عاد تشري ديال 50 دولار. دونك الا بغيتي دوز بغيتي دوز الباك اكسكلوزيف، خصك تشري هاد الثلاثه هادو ديال 10 دولار وديال 25 دولار وديال 50 دولار، عاد باش دوز تشري ديال 100. ولكن راه كيمكن لك تخلصهم ديريكت. دونك بحال دابا هنا يعني اللي بغى باك اكسكلوزيف مثلا ديال 100 اكسكلوزيف ديال 100، دونك غادي يخلص 10 دولار زائد 25 زائد 50 هي 85 زائد 100 هي 185. دونك فوالا. باردون نرجعو لداك البي دي اف. باردون هو هنا. دونك هادي كتسمى البازيك ديال 35 دولار، يعني وصلتي للجوجه الثانيه. كاين الجولد، دونك كتشري ديال 50، يعني ديال 10 وديال 25 وديال 50 هي 85 جولد. وكاين الاكسكلوزيف، هي ديال اش غادي نخدمو هنا، يعني اتفقنا اكسكلوزيف يعني الثمن ديالي 185 دولار. دونك هنا راه كتشري
4 لي باك، الباك ديال 10 دولار وديال 25 وديال 50 وديال 100. دونك المجموع هي 185 دولار. واحد الملاحظة يعني مهمة بالنسبة للناس اللي ما عندهمش الفلوس باش يشريو الباك اكسكلوزيف ديال 100 دولار، يعني ماشي مشكل، حنا ما زربانينش، يقدر يشري ديال 10 دولار ابري يدخل يشري ديال 25 ابري ديال 50 وحده وحده يعني حتى يوصل ديال اكسكلوزيف. وكاين الناس اللي غادي يقدروا يزيدوا ل 500، يعني مستقبلا راه غادي نتفقوا على ديال 500، حيت هاد الماتريس يعني كتبغي واحد النوع ديال لي ليدر وما بين الناس ديال ليكيب، فهمتي يعني باش تعمر لا ماتريس في ساعه. وان شاء الله حنا راه غادي راه كاينه ايكيب كبيره ان شاء الله، راه غادي يعني نعمروا هاد لا ماتريس في ساعه. دونك يعني كاينه ايكيب، يعني كاينين ناس خدامين، دونك راه كاين ناس كثار. دونك نقول الناس اللي داخلين معنا في الكيب يعني راه كاين تقريبا واحد 200 دونك انا شي 280 280 شخص تقريبا. دونك هاد لا ماتريس ان شاء الله راه غادي ننزلوها في ساعه. دونك يعني حاولوا تاخذوا لي بوزيسيون ديالكم باش تستافدوا الولا. دونك هادو لي باك الاخرين الكبار كاين ديال 500 دولار وكاين ديال 1000 دولار الرويال. دونك هادي راه عندها دي زافونتاج اخرين يعني مزيانين، بناء ان الروتري ديالك يعني ما كياخدوش فيه داك البورسونتاج ديال 5%. دونك هادي من بعد غادي نتطرقوا لها. دونك هنا هضرنا على لي باك كما قلنا كاين 6 ديال لي باك. دابا غادي نشوفوا الفراند بونيس. دونك الفراند بونيس هي ديك لا ماتريس اللي قلنا ديال 3 فوا 10. دونك لا ماتريس ديال 3 فوا 10 فوالا. دونك هنا يعني انت فاش كتدخل يعني راك هنا في البريمير نيفو كتدخل معاك 3. دونك 3 تحتك ودوك 3 عاوتاني كيجمعوا 3. دونك ولات عندك 9 في ليكيب ودوك 3 عاوتاني الاخرين او دي دوك 9 كل واحد كيجيب 3 27. دونك كومسا يعني العدد ديال الناس في لاماتريس ديالك تيكبر. وهنا راه كتاخد واحد البورسونتاج ديال 5% على اي واحد دخل عندك في لاماتريس، يعني حتى لهاد العمق هذا. دونك بالنسبه لهادو راه فيها بالنسبه للنيفو العاشر راه فيه 59 الف واحد. دونك يعني اي واحد دخل في هاد لاماتريس هادي كتاخد عليه 5%. دونك هادو هنا بثلاثه كتاخد عليهم 5% من لي باك اللي شراو. الباك اللي شراو حنا كما قلنا باك اكسكلوزيف ديال 185 دولار، يعني اي واحد كتاخد عليه 5%. عاوتاني دوك 9 الناس اللي في النيفو الثاني كتاخد عليهم 9% الى اخره. دونك انا باش نشرح لكم غادي خصني دونك غادي نشوف هنا شي واحد دونك نسيت ما وجدتو، غادي نحاول نقلب عليه دابا. دونك فوالا يدينا. اذا كما قلنا بحال كنتي مثلا انت هنا ياك انت هو هذا دخلتي معاك الاول غادي تبلاصه تحتك هنا، دخلتي معاك الثاني غادي تبلاصه في لابوزيسيون الوسطانيه، دخلتي الثالث غادي تبلاصه على يديك اليمين. دونك عاوتاني هذا جاب واحد غادي تبلاصه هنا، جاب الثاني غادي تبلاصه هنا، جاب الثالث غادي تبلاصه هنا. دونك ها المستوى ديالك الاول، ها المستوى الثاني، عاوتاني فهادو كل واحد كيجيب 3، كل واحد كيجيب 3 ديال الناس. دونك ها النيفو الاول، ها المستوى الثاني ديالك، وها المستوى الثالث. دونك هنا لا سوسيتي كتعطيك يعني تربح حتى الجينيراسيون العشرة. دونك هنا بالنسبه للجينيراسيون العشرة راه فيها واحد العدد كثير ديال الناس. ها نتوما غادي تشوفوا هنا بحال دابا عندك الجينيراسيون الاولى كما قلنا عندك 3، دوك 3 كيجيبوا 3، دونك كتولي عندك 9. دونك كتعود لواحد التخوازيام جينيراسيون كتولي عندك 27 واحد، الكاتريام جينيراسيون 81 هي غادي يعني كتضاعف واحد العدد كبير. دونك هنا كاينه 9 في النيفو العشرة تولي عندك 29049 واحد. هاد الناس هادو كاع كاملين اللي هنا راه كلهم غادي تاخد عليهم كما قلنا 5%، يعني كلهم غادي تاخد عليهم 25. نرجع للبي دي اف باش تفهموا مزيان. دونك هنا 5% 5% على 3 هي 27 دولار.
عاوتاني 5% على 9 هادي، 9 الناس هادو 25% فيهم هي 83 دولار. دونك عاوتاني النيفو الثالث 5% عندك 290 دولار ديال الربح. عندك عاوتاني النيفو الخامس 749 اكسيتيرا، حتى لهاد الجينيراسيون العشرة هادي عندك فيها 546,203 دولار فاصلة 25. التوتال ديال هادشي كامل، المجموع ديال هادشي كامل اللي هنا هو 819,000 دولار و291 دولار، يعني تقريبا شي 820 مليون مغربيه. وهذا الشيء راه ما صعيبش، راه ساهل، ولكن كما قلت لك انا ليسونسيال يعني خصها تكون ايكيب اللي خدامه. الحمد لله كما قلنا راه كاينه ايكيب صحيحه، يعني كاين معنا دي ليدر، كاين ناس خدامين وناس اللي يعني اللي كيجاوبوا، اللي عارفين بحق النيتورك، راه ماشي داك النوع اللي غادي تسجل معاه وغادي يسمح فيك ويمشي يخدم مع ناس اخرين ولا. يعني بالنسبه للخدمه راه ما كنزيدو معنا شي واحد، حتى كنضبطو مع الناس الاخرين وكنحاولوا نأطروهم يعني في هذا المجال ديال النيتورك. يعني كوم صا، حيت لاحظت واحد المسألة، يعني كاين دي ريزو اخرين تلقاهم داخلين السوسيتي ولا شي سوسيتي اخرى مسجل مع شي واحد. دونك يعني كيجي كيتصل بك تيسولك على شي مسائل اللي كتجي كتسولو كتقول له واش داخل لا سوسيتي، تيقول لك راه ديجا داخل مع من داخل مع فلان ولا مع فلان تا ولا المهم مع شي واحد اخر ما كيجاوبوش. دونك يعني ماشي معقوله. يعني واحد شاد لي كوميسيون ما يجاوبكش، راه ماشي يعني ماشي منطقيه، يعني وتجي تصدع واحد اخر، دونك هذيك ما يعني صعيبه شي شويه. دونك بالنسبه للناس يعني حاولوا تختاروا لي زابلين ديالكم، يعني لي زابلين اللي غادي تجاوبوا معكم وغادي يكونوا حاضرين معكم يعني الوقت كامل. آه، يعني ما غاديش يخليكم يعني اي مشكل كان راه غادي يحلوا لكم. دونك فوالا كما قلنا راه كاينه ايكيب صحيحه. بالنسبه للماتريس راه غادي ننزلوها فيسا ان شاء الله، يعني في واحد الوقت اللي ما غاديش يطول، يعني شهور معدوده فقط. دونك فوالا. هنا غادي نشرح لكم بلاش صافي نشوفوا هاد لابارتي هادي الاخرى. فوالا كنظن يمكن الامور واضحه بالنسبه لهاد الفريند بونيس. دابا هنا الماتشين بونيس. الماتشين بونيس هذا الناس اللي دخلتي ديريكت ديالك في هاد لا ماتريس، اي واحد دخلتي ديريكت راه كتاخد عليه 50%. دونك نرجع لواحد المساله بعدا قبل ما ندخلوا في هاد الماتشين بونيس. دونك باش تستافد من هاد لا ماتريس راه ماشي اوبليجي تدخل هاد لا ماتريس الاولى ديال الفراند بونيس اللي قلنا، ماشي اوبليجي انك تدخل الناس. راه الناس غادي ديبورداو تحتك بمجرد انك تحط لاباك ديالك، يعني اون فوا تشري لاباك راه الناس غادي يبقاو ينزلوا تحتك ديريكتومون، يعني بلا ما تدخل معاك حتى شي واحد. دونك هادشي راه كاين هنا، يعني each user by using system called matrix allow her again user passing simply without function of the platform، يعني بلا ما تخدم في لا بلاتفورم in case of invention use. يعني قالك هنا يعني بلا راه كتربح منها بلا ما تدخل معاك الناس، ولكن الا ربحتي راه كتكون الارباح ديالك كبيره اكثر من هادشي. دونك يعني حاول تاكتيفي لاباك ديالك بعدا، يعني بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع التسويق يعني ما اولا مازال مبتدئين، يعني يحاولوا يحطوا لاباك ديالهم راه غادي يستافدوا من هذه. وإلا قدروا انهم يدخلوا معاهم ناس اخرين راه كاين ارباح اخرى جد مهمه، يعني ارباح كبيره من بينهم هاد الماتشين بونيس اللي غادي نشوفوا. يعني أنا اي واحد دخلتي معاك راه غادي تاخد 50% من الارباح ديالو، يعني داكشي اللي ربح هو من هاد لاماتريس هادي ديال الفراند بونيس اللي كنا هضرنا عليها. دوك الارباح اللي كيدخلوا ليه هو انت كتاخد عليهم النص، يعني كتاخد عليهم 50%. دونك هادي كنظن واضحه. دونك بالنسبه هنا كما قلنا على بالنسبه لاباك اكسكلوزيف، ولكن بالنسبه لاباك ديال 10 دولار راه كتاخد غير 10% من الارباح ديال دوك الناس اللي دخلتي. بالنسبه لاباك ديال 25 دولار كتاخد عليهم 20%، ديال 30 دولار 30%. وهادو هاد لي باك هادو اللي مجهدين كاين الاكسكلوزيف سابفاير والرويال، دونك هادو كتاخد لهم 50% من دوك الارباح ديالهم. بحال دابا مثلا شي واحد دخلك لي فهاد لا ماتريس هادي اللي كنا هضرنا عليها ديال 3 فوا 10 مثلا على سبيل المثال، طيح 200 دولار، يعني ربح 200 دولار باردون. دونك ربح 200 دولار من هاد لا ماتريس، او لا ربح مثلا غير 27 دولار حنا نديرو، انت راه تاخد النص، يعني عندك 13 دولار فاصله 8 بحال هكا.
دونك هنا يعني كنظن الامور واضحه. دونك يعني حاولوا تاكتيفيو هاد لاباك اكسكلوزيف باش فاش نساليو مع هاد لاباك هادي راه غادي ندوزو لهادي ان شاء الله. ابري عاوتاني غادي ندوزو للرواير، وابري راه كاين لاباك ديال 2000 دولار ولاباك ديال 5000 دولار. دونك كاين عاوتاني بالنسبه لي ليدر، يعني الناس اللي كيدخلوا معاهم الناس كما قلت لكم، يعني حسن تعاون شي شويه يعني بالتدخال ديال الناس. دونك هنا راه كاين ارباح يعني انفينيتي، يعني الما لا نهايه. دونك هنا قال لك هنا هم يسكنوا يدير في الميت. دونك يعني كتاخد كتربح على العمق ديال العمق ما محدودش، يعني ماشي هذا اللي ضربونيس يعني العمق ديالو محدود، راه فيه عمق غير محدود. دونك هنا سوبوز يو ار كواليفيد، يعني هادو راه دي كراد. يعني الا كنتي مؤهل مثلا لواحد الكراد ديال 4% وكان شي واحد تحتك ديال 2%، راه غادي تاخد عليه 2%، يعني تاخد 2% ديال هذا اللي تحتك زائد ديك 4% ديالك. حنا غادي نشوفوا هاد لي كراد هادو اللي كاينين في الليدر بونيس. وكاين واحد الكراد هنا ديال 7%، الا وصلت ليه ودخلتي شي واحد وصل لهاد الكراد ديال 7%، راه كتولي كتاخد 5% من من الورد بول، يعني من الارباح ديال التعدين ديال الشركه. يعني كتولي كتاخد 5% معاهم. بيان سور هاد 5% راه كتقسم على الناس كاملين اللي وصلوا لهاد النيفو هذا ديال 7%. كما قلنا حنا غادي نشوفوا هاد الليدر بونيس اش كاينين. دونك هنا بالنسبه للكراد الاول، يعني هاد الليدر الاول او هاد الكراد الاول في الليدر بونيس، يعني كتاخد فيه 1%، يعني في ما لا نهايه. يعني داك الارباح كامله اللي حققوا الناس اللي دخلتي، او دوك الارباح بليطو اللي حققوا دوك الناس، يعني كتاخد عليهم 1%. دونك الشرط هنا اللي كاين هو انه تدخل معاك 6 ديال الناس يكونوا هادو ديريكت ديالك، وثلاثه فيهم، ثلاثه في دوك 6 ديال الناس يكونوا مدخلين معاهم ثلاثه ديال لي بارتنير، يعني ثلاثه ديال الشركاء. دونك هنا يعني الماكسيموم عندك 2000 دولار. دونك عاوتاني هنا هاد القضيه دي راه مازال ما سميتو، مازال كنبحثوا فيها. المهم حنا غادي نجاوبوكم عليها ماشي مشكل، حيت هادشي مازال ما وصلنا ليه، هادو غير باش تفهموا. دونك هنا كاين 2%. دونك هنا كتاخد ثلاثه، يعني كيخص يكون عندك ثلاثه ديال لي بارتنير، يعني ثلاثه ديال الشركاء مكالفين لهاد الكراد هذا. عاوتاني هنا الكراد الثالث تيكون عندك ثلاثه ديال الشركاء مكالفين لهاد الكراد هذا. عاوتاني الكاتريام باش تاخد 4% على الشبكه ديالك كامله، الربح ديالك اللي في الناس ديالك اللي في الشبكه. دونك خص يكون عندك ثلاثه من هذا ديال 3%. وكما قلنا لا، دونك هادي مازال نوصلوا لها. دونك كاين الكراد الخامس خص يكونوا عندك ثلاثه ديال لي بارتنير ديال 4 ولا 6 ديال لي بيرسونيل اللي عندهم الكراد 3. عاوتاني ديال 6%، 3 ديال لي بيرسونيل اللي عندهم الكراد 5 ولا 6 ديال لي بارتنير اللي عندهم الكراد 4%. هذا الكراد ديال 7% خص يكون عندك ثلاثه ديال لي يعني ثلاثه ديال الناس ديالك واصلين للكراد ديال 6%، ولا 5 ولا 6 ديال لي بيرسونيل واصلين ل 5%. دونك هادو يمكن هنا كنظن يعني داك الماكسيموم ديال الارباح اللي تقدر تجنيها. دونك معليش. دونك هنا كما قلنا فاش كتوصل لكراد 7% وتيكون عندك واحد داخل معاك حتى هو عنده 7%، راه كتولي تاخد 5% من الارباح ديال تعديل العمله الرقميه ديالهم اللي هي الفيتورو بوين، اللي داخله الكوين ماركت كاب وداخله بزاف ديال المنصات، يعني يمكن تبيع وتشري فيها كيما بغيتي بلا مشاكل. حنا داك التعديل ما بغيناش ندخلوا لهاد الساعه هادي حيت عارفين الصعوبات ديال العمله الرقميه. دونك هادو البرايزز، يعني الجوائز اللي كتعطيهم لا سوسيتي، كاين التليفونات، كاين لي طابليت، كاين الرحلات، كاين لي بي ام دبليو، كاين شراكه مع سميتو مع البي ام ومع البورش. دونك هادو يعني الناس اللي دخلتي معاك، يعني اي واحد دخل ب10 دولار راه كتكون عندك واحد النقطه، كتاخد نقطه على اي دولار. وعاوتاني بالنسبه للبرودكت سالز، يعني دوك المبيعات ديالك في لي سيرفيس، اي دولار كتاخد عليه 2 النقط. بالنسبه لدوك لي برودوي اللي مشرين بلي لي ميديا بوين هادوك ما محسوبينش.
هنا ماشي مشكل، يعني فهمتو هادشي ولا ما فهمتوش، يعني هادشي غير غادي نزيدو باش نفهمو كلشي وصافي. دونك هنا السمارت فون خص تكون عندك 20,000 نقطة وخمسة ديال لي بارتنير معاك. عاوتاني بالنسبة للطابليت 50,000 نقطة. البوان بونيس البوان ميديا، بوينت ميديا. و دونك 7 ديال البيرسونيل، يعني 7 الناس معاك، 3 فيهم يكونوا رابحين البورطابلات ايتترا. دونك يعني نفس الشيء بالنسبة لهاد الطوموبيلات. عاوتاني تا هما عندهم الشروط ديالهم. ها الكروند برايزز. دونك كاين هاد البورش، كاين لي زوبسيون ديال بايمون. دونك هما هادو هنا. هادشي راه كامل يعني كنخدمو مع الناس ديالنا. كاين بزاف ديال العملات الرقميه، كاين لي بونك الكترونيك، كاين لي كود. يعني هذا بحال الشكل ديال الترونسفير، يعني كتصاوب كود وكتصيفطو للصديق اللي بغا ديالك اللي بغا ياكتيفي. دونك فوالا، يعني راه المسائل سهله. دونك فوالا بغيتي بليطو نعاود نرجع. دونك انا بغيتي تخلص الباك، كتجي كتكتب بحال دابا هادي راه مخلصه انا. دونك بغيت نخلص مثلا هادي ديال 500، غادي نجي لهنا جو تو ابجريد. هنا غادي يعطيونا لي، كيعطيوك البالونس ديالك، يعني شحال عندك وداك المسائل. هنا كيعطيوك فوالا، كيعطيوك هاد لي كارت وهاد المسائل. بايمون اون لين، كاين لي كارت، كاين الفيزا. هادو خلاص فيا نيتلير. كاين ترونسفير بونكير بالنسبه لوروب. انا بالنسبه لهاد الدول هادي ربما كاين مشاكل على حساب داكشي اللي سمعت. المهم و بيان سور راه غادي يكونوا اقتطاعات، غادي يكونوا في لي ترونسفير بونكير. دونك يعني اللي بغى يمشي يجرب يمشي يجرب، ماشي مشكل. دونك هنا كاين هاد لي بونك الكترونيك المعروفين. كاين البيرفكت موني، نيتلير، اوكي باي، هاد في كاش. هذا خلاص يعني معلق. كاين العملات الرقميه، كاين هاد الفيتشر كوين العمله ديالهم راه غاديه مزيان. كاين البيتكوين، الايثيروم، اللايت كوين. وكاين هادو عاوتاني. يعني هنا كيعطوك لي بالونس اللي عندك يعني في السيستم اللي ديجا عندك، يعني في لي بلاتفورم ديال لا سوسيتي. انا ديال البلاتفورم ديال فيتشر نت، هادي المسائل الاخرى. المهم انا الفيتشر نت كود هذا بحال الشكل ديال الترونسفير، يعني الناس اللي ما سميتو ما فيهم اللي يدوز لهادشي، يعني كيدوز كيشري السولد ديريكت عند الناس اللي عندهم السولد. كنظن دونك فوالا، يعني ما غفلت حتى شي نقطة. دونك يعني كلشي ذكرناه. دونك بالنسبة لاشين ديالنا هي هادي كلوب اطلاس. راه غادي تلقاو فيها كلشي، يعني جميع المسائل، الفيديوهات، الشرح الى اخره. يعني اي حاجة احتاجيتوها راه غادي تلقاو هنا. في كيتعلق كل ما كيتعلق يعني بطريقة العمل الشركة. بالنسبة باردون، هادي لاباج ديالنا ديال الفيسبوك، يعني كيمكن تواصلوا معنا. وكما قلنا هادي لاشين، يعني كاين داك المسائل كاملة اللي كتعلق بالعمل ديال الشركة، يعني كيفاش دير الى اخره. دونك فوالا. هادي لاباج ديالنا ديال فيسبوك، فيتشر نت ماروك. دونك يعني حاولوا تواصلوا معنا. من الأحسن تواصلوا معنا في الواتساب هذا الرقم هذا، زائد 212 06 408 405. وان شاء الله كما قلنا، يعني اي واحد كان عنده شي سؤال ما فهمش شي حاجه، راه غادي نعاونو ان شاء الله، وغادي نوقفوا معاه دائما. يعني في اي وقت، يعني راه النهار كامل كنكونوا ديسپونيبل. ومرحبا بكم الاخوان. معكم فريق كلوب اطلس. مرحبا بكم، ميرسي.